الله الذي أمر بالعدل ونهى عن الظلم وجعل للرحمة نورا في القلوب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة الأحبة، إن ما يحدث في غزة اليوم من قتل الأطفال الأبرياء وتشريد النساء والشيوخ وهدم البيوت وتحويل المدارس والمستشفيات إلى ركام ومراقد للدماء ليس مجرد صراع سياسي، بل هو جرح عميق في قلب الإنسانية وصرخة يئن لها كل ضمير حي. يقول الله تعالى: ولا تظلموا إن الظلم في غزة له وجوه كثيرة. وجه للدماء الأبرياء، الأطفال الذين لم يعرفوا الحياة إلا لعبا وبراءة أصبحوا أرقاما في سجل الموت. وجه للهدم والتشريد، البيوت التي كانت مأوى للأسر صارت أنقاضا، والمدارس التي كانت منارات للعلم صارت رمادا. وجه للمعاناة النفسية، خوف دائم، صمت مرعب، وصرخات لم يسمعها العالم. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. وفي حادثة مؤلمة عام 25/2000 استهدف مستشفى للأطفال في غزة، فسقط عشرات الأبرياء بين قتيل وجريح، وسط صمت عالمي مرجل لتصرخ الإنسانية كلها ألما وغضبا. ومن الشعراء الذين عبروا عن ظلم كهذا: كم من قلب على الظلم قد انفطر، وكم من عين من دم قد احتضرت، وغزة الصمود في وجه الظلم انتصرت. أيها الأحبة، إن واجبنا الشرعي والأخلاقي أن نقف مع الحق وندعو للمظلومين وننشر الوعي، كما قال الله تعالى: وينصر الذين ظلموا فلنرفع أصواتنا للحق ولتكن قلوبنا مع الأطفال والأسر المظلومة. فالله سبحانه وتعالى ينصر كل مظلوم مهما طال الزمان، ويهزم الظلم مهما علا. نسأل الله أن يرفع الظلم عن غزة، وأن يجمعنا على نصرة المظلومين، وأن يجعلنا دعاة للحق والعدل لا صامتين على المظلومين. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.